السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في بي تي بي ان يوراند. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على بيتون ارمي و ليطا ليميت. غادي نديروا واحد ليتود ديال البوطو او نيفو دو ريزشوسي. قبل ما نبداو ليتود غنديروا واحد لانتروديكسيون صغيره على البيتون ارمي. كيف ما كتعرفوا البيتون هو سي ان ميلونج دو كومبوزون ديال لو صابل الكرافي جي 1 جي 2 بلس سيمون بلس او بلس لي زادجيفون بور لاكسيليراسيون دو بيتون. عندنا ارمي. ملي كتسمع ارمي عرف بلي راه الحديد، والحديد الفير لاسي، والحديد هنا كينقسم ثلاثة عناصر اللي في الاغلبيه كنستعملوهم في شونتي، اللي هما عندنا هوطا ديغونس، كاين عندنا روند ليس، وكاين عندنا لي تريسو دي بولادال دو كومبريسيون. عندنا ايطا ليميت. ايطا ليميت يعني الحالات النهائيه، يعني كندرسو الحاله النهائيه ديال شي بوط ولا بوتر. كيخصنا ندرسو الحاله النهائيه ديالها باش تكون ريسيست على شارج. وعندنا état limite il se base principalement pour deux limites: état limite ultime, état limite service. État limite ultime borné par les limites de résistance du béton et des armatures. عندنا état limite service borné par des limites de déformation ou de fissuration des éléments. يعني عندنا état limite ultime يعني correspondant à la valeur maximale de capacité، يعني باش ما يكونش عندك الانهيار في شي بوطو ولا في شي بوتر. كيمنع عندنا داك الانهيار، وباش يمنع عندنا داك الانهيار خصنا واحد ثلاثة عناصر اللي هما كاين لا ليميت ديكلير ستاتيك. يعني مثلا عندنا شي بوتر محطوط على دو زابوي سامبل، دو زابوي اللي هما بوطوات. خص دوك البوطوات يكونوا عندهم لا ميم ديمونسيون، ماشي يكون واحد مختلف على الاخر باش ما تفليساش عندنا ديك البوتر. وعندنا لا ريزيستونس دي ماتيريو، وعندنا ليميت دو ستابيليتي دو فون. هما دي لانتروديكسيون على البيطون ارمي. دابا ندوزو ليتود ديال البوطو اللي عندنا بروبليم. لي بلان سي جوان ريبريزونطون لو بلان او ريد-شوسي، بلان او دو بروميير ايطاج و دوزيام ايطاج دو لوجمون ايكونوميك. هما لي بلان. عندنا بلان او ريد-شوسي، عندنا اكس بي 3 اللي هو هذا، عندنا en haut du premier étage et du deuxième étage. عندنا donné la hauteur sous plafond est égale 3 mètres, la charge permanente forfaitaire G est égale 9 kN par mètre carré. عندنا la charge d'exploitation pour le logement Q est égale 1,5 kN par mètre carré. Les poteaux ont une section de 25 x 25 cm². Donc les poteaux كاملين ديال البروجي 25 عندنا étude supportée sur le poteau axe B3. عندنا la longueur de flottement LF est égale 0,7 et 0. عندنا plus que la moitié des charges âgées après 90 jours. عندنا les matériaux béton FC 28 jours est égal à 25 mégapascal, l'acier FE est égal à 500 mégapascal, gamma B 1,5, gamma S 1,15. عندنا travail à faire sachant que G est égal à 300 kN et Q est égal à 50 kN. Au niveau de rez-de-chaussée, déterminer le ferraillage complet du poteau. يعني هنايا عطينا لا ديسونشارج، عطينا جي لي شارج بيرمانون، كي لي شارج ديكسبلوطاسيون. يعني بلا ما نحسبو حنايا نديرو لا ديسونشارج ديالنا باش نلقاو جي كيو، يكفينا نطبقو ديك القاعدة تاع ان يو تيغال 1,35 جي بلس 1,15 كيو 1,5 كيو. غنبداو ليتود ديالنا. بسم الله الرحمن الرحيم. عندنا ان يو تيغال 1,35 G plus 1,5 Q. عندنا 1,35 G 355 انتقال نحسبوها 480 كيلونيوتن. كيخصنا نضربو الميكانيزم نضربوه في 10 أس ناقص 3 هي غتعطينا ان يو تيكال 0.48 ميغا نيوتن. لقيناها. من بعد الديمونسيون د فراياج دو بوطو، اول حاجه كنبداو بها هي لامدا. هي 2 جذر 3
LF على A. A هي le plus petit côté de poteau. وعندنا هنايا بوطو كاري راه 25 فوق 25 تيكال لامدا جوج جدر 3. الإف هنا هي الإف تيكال عندنا 0.7 مضروبة في 3 0.7 مضروبة في 3 لامدا جوج صفر واحد 0.25. نلقاو لامدا ديالنا نحسبوها جوج على 3 ضرب جوج 25 عطاتنا 29.09. لامدا ديالنا لقيناها. من بعد كسبنا سي عندنا واحد الكونتينسي لامدا انفيريور ايكال ا 50. كنحسبو الفا بهاد الطريقة 0.85 واحد بليس 0.2 لامدا 35 او كاري تيكال 0.85 عندنا واحد بليس 0.2 لامدا لقينا فيها 29.09 إلى 35 هنا او كاري رفع تيكال نحسبوها 0.85 عندنا واحد بليس 0.2 عندنا 29.09 35 او كاري عطاتنا 0.746 هادي الفا. عندنا سي لا ماجوريتي دي شارج ابليكي après 90 jours. après 90 jours يعني غادي نقسموها على واحد تبقى هي. من بعد ما كنلقاو كنحسبو الفا كندوزو لبي ار. كندوزو لبي ار عندنا تيكال هي A moins 0.02 هنا B moins 0.02 وعندنا هنا بوطو كاري يعني 0.25 غادي نديرو او كاري بي ار غادي خاصة بالحديد هنا 0.25 نحسبوها 0.25 ناقص 0.02 او كاري عطانا او كاري عطانا 0.0529 ربعة الأرقام وراها فاصلة. من ما لقينا بي ار من هنا لقينا الفا بي ار غادي نحسبو اس سي تيكال ان يو الفا هنا بي ار بي اف سي 28 جور عندنا 0.9 كاما بي هنا كاما اس على اف او كنمشي نكونعوضو يحسبنا 0.48 ميغا نيوتن. الفا لقينا فيها 0.700 و نشوفو هادي هي الفا 746 ناقص بي ار 0.0529 ف اف سي 28 جوج 25 ميغا باسكال عندنا 0.9 مضروبة في كاما بي لي هي 1.5 خاوس مع كاما اس لي 1.15 عندنا الحديد اف او تيكال 500 عفوا 500 كنجي كنحسبوها كتشي كلو كيخصنا نضربوه في 10 أس 4 0.48 عندنا 346
بي ار سالب 0.529 مضروبة في 25 ناقص 9 مضروبة في 1.5 ديال كاما بي. عندنا كاما اس لا نضربها في 10 أس 4. قلنا سالبة ناقص 7.73 10 أس ناقص 4 ضربة. هنا لقينا ا اس سي. من كنلقاو ا اس سي كنشوفو امين كندوزو لامين. غادي نحبسو في هاد لابارتي هادي هنايا. الفيديو الجاي غادي نديرو لابارتي الثانيه فين امين اماكس غادي نديرو لو شوا ديال لي بار ونديرو الشيما ديال لا سيكسيون. ما تنساوش تدعمونا وخلونا شي اللي ما فهمش شي حاجه يخلينا كومونتير. السلام عليكم.